لاباس عليكم؟ صحيحتكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا في احسن حال. كبيتات ديالي، اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفة زوينة بزاف، بياض فوري. هاد الوصفة هادي انا معتمدها انا شخصيا، انا ديما كنديرها لحقاش كتحمقني ال résultat ديالها. فاش كنديرها اش كتعطي واحد اللمعة، واحد البياض خطير، زوينة بزاف بزاف. الكبيدات ديالي، اول حاجة بغيت نشكركم، شكرا لكم بزاف على التشجيعات ديالكم، شكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم الفنه الغزالة بحالكم. الكبيدات ديالي اليوم ما تنساونيش بواحد ال like، ما تنساونيش انكم تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساونيش انكم تفعلوا هذاك الجرس باش اي فيديو لحتو يبقى يوصلكم الاشعار ديالي. المهم كبيرات ديالي، شكرا لكم بزاف وما غاديش نطول عليكم. كما قلت لكم هذه الوصفة هذه كتبيض بياض فوري، كتعطي واحد البياض خطير، زوينة بزاف و كتوحد اللون ديال البشرة. بالنسبة للناس هكايا في الصيف اللي كيكون هكذا تكون عندهم شوية ديال التصبغات، يكون هكا شوية ديال الكحوليه هكذايا كتكون عندهم هنايا كحوليه في الوجه، ديال البحر، ديال la piscine، داكشي. المهم هاد الوصفة هادي راه غادي تنفعكم الكبيدات ديالي، وبطبيعة الحال انكم توجدوا عاوتاني للصيف انكم تبيضوا ليا ديك الوجيه. وصفه كما قلت لكم انا شخصيا كنعتمدها، وصفه غزاله بزاف بزاف. المهم ما طولتش عليكم، دوزوني هاد الوصفة. هانتوما كبيدات، هذه هي الوصفة. عندنا هنايا بطاطا مسلوقة، هذه راها مسلوقة، وعندنا هنايا ملعقة ديال الحليب نيدو او بودره الحليب اي نوع. المهم كناخذوا هاد الربع، انا راه سلقت حبه وحده، درت هاد الربيع هذا، وغادي نزيدو معاها هاد النيدو هذا. ما نعاودش لكم، بياض فوري خطيرة هاد الوصفة دي. كنديروا هاد الحليب هنايا وكنبقاو نمعسو هاد البطاطا هادي، كنبقاو نمعسوها بحال هكذايا. المهم كنحاولوا اننا ندخلو فيها هذاك الحليب، كتبقى بحال هكذايا. اش غادي نقول لكم، هاد الوصفة هادي خطيرة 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 خطيرة، واعرة زوينة بزاف. المهم كنخلطوا هاد الشيء وكنابليكيوه على الوجه ديالنا اولا الرقابة اللي بغيتو، البلاصة اللي باغيين تبيضوها. المهم كتبقاو ديروها نهاريه ونهار لا، نهاريه ونهار لا. في الاسبوع الاول كتبدا تعطيكم النتيجة، في الاسبوع الاول كتبقى تعطيكم النتيجة زوينة بزاف. المهم حنايا هادي دعقناها هكذايا، دابا غادي نديروها على الوجه ديالنا. ما نعاودش لكم، كتعطي واحد البياض خطير زوين بزاف. المهم حنايا دابا غادي نديروها على الوجه ديالنا. الكبيدات ديالي، الوصفة هي هذه. كما قلت لكم انني زدت دعقتها، ولات بحال شكل الكريم ولا رطبه. ولا كان عندكم دانون مسوس حتى هو كيجي معها خطير، حتى هو كيجي معها خطير. الا ما بغيتوش ديروا انكم حليب بودره، بامكانكم ديروا دانون مسوس ولا ديروهم بجوج. المهم كيجي خطير خطير حتى هو. بطبيعة الحال قبل ما نديروا الوصفة اننا غادي نكونوا غاسلين وجهنا، غاسلين وجهنا، ما دايرين حتى شي حاجة لوجهنا. انا راني غاسله ما دايرة حتى شي حاجة، يلاه دايرة gloss لفمي مرطبه وصافي، اما وجهي ما دايرة له حتى شي حاجة. صافي كنشدو بحال هكذايا وكنبقاو نديرو الماسك لوجهنا بحال هكا. قلت لكم هاد الوصفة هادي عاطيه فيها ديك الريحة ديال النيدو، الله واحد الريحة عاطيه فينا. صافي كنبقاو نديرو على وجهنا بحال هكذايا. كما قلت لكم ضروري ان البشرة تكون نقية، ضروري. صافي كنبقاو نديرو هكا على وجهنا، كتعطي بياض خطير. واحد الحاجة بغيت نقولها لكم خوتي خواتاتي، بان هذاك الفرماج ما ديروهش لوجهكم، ما عمركم انكم ديروا وجهكم، لحقاش كاينين بانهم كيقولوا بان الفرماج مثلث انك ديريه مع بطاطا وديريه لوجه، ولا انك ديريه بوحدو. وياكم ثم وياكم انكم ديروه لوجهكم، راه كيحرق البشرة، كيحرق البشرة وكيتحسس منه البشرة وكينوض الحبوب. وياكم، وكاين اللي كيحرق لها وجهها. فرماج مثلث وياكم ديروه، انك ديري دانون مسوس، دانون مسوس، وما ديريش ديك الفرماج مثلث وياك، ولا تقولي كيري ولا فرماج jamais ديريه لوجهك، ويقول لك انك تبيض الوجه وهذا. وياكم ما ديروش كاع الفرماج لوجهكم، راه خايب، خايب بزاف، يحرق البشرة. صافي كنبقاو كنديرو الوجه هنا. قلت لكم هاد الوصفة راها زوينة بزاف بزاف، كتبيض وكتوحد اللون ديال البشرة. عرفتي فاش كتغسلوا وجهكم راه كيعطي واحد البياض، واحد البياض خطير. انا كيعجبني من نكون هكذايا خارجه، كيعجبني انني نديرو وندير ملي نغسل وجهي ندير موراه الميكاب. عرفتي راه كيجي الوجه منور ما شاء الله، كيجي فن. صافي حنايا درنا تهليت. صافي تحيدي انا اللي في بغا ياكل بطاطا. صافي حنايا تسالينا، غادي نديروه دابا نخليوه ربع ساعة 15 دقيقة ونغسلو وجهنا. 15 دقيقة ونغسلو وجهنا. المهم انا درت وجهي، بامكانكم انكم ديروه حتى الرقبة ديالكم، بامكانكم انكم ديروه حتى ليديكم، راه وصفه رائعة. المهم انا غادي نجلس به 15 دقيقة وغادي نرجع لكم، غادي نغسل وجهي، ما تزابيوش. هانتوما الكبيدات ديالي من بعد ما غسلت وجهي ما شاء الله، ما نعاودش لكم واحد الرطوبيه. هانتوما كي كتبان لكم البشرة رطيبه ما شاء الله. دابا ضروري انكم ترطبوا الوجه ديالكم، ضروري ديروا اي كريم عندكم في الدار، ضروري انكم ديروا مرطب. صافي هكا غادي نرطب وجهي. ولا درتوها بالنهار ضروري انكم ديروا l'écran، ضروري. صافي هكايا. صافي انا دابا غادي ندير له الكريم وغادي ندير له l'écran. عرفتي البنات كنحس ب la peau ديالي رطبه، عرفتي كتعطي واحد اللمعة، كتعطي واحد اللمعة، واحد اللمعة للبشره. يا سلام يا سلام. غير تبعوها البنات، تبقاو ديروا نهاريه نهار لا، نهاريه نهار لا. كما كتعرفوا بان البطاطا موجودة فيما مشيتي. وهانتوما دابا انني دهنت وجهي، نخليه حتى يشرب، نخليه يشرب ويرتاح. ديك الساعة ديروا l'écran، ضروري ضروري كما كنأكد عليكم، ضروري انكم ديروا l'écran عاد تخرجوا للزنقه. الا حقاش الا ما درتوهش راه سواء انكم دايرين الماسك ولا ما دايرينش الماسك، الوجه كيكحال وكيوليو فيه بقع سوداء، تولوا فيه تصبغات، البشرة تتضرر. بقاو ديروا واقي من الشمس، ضروري انكم منين تخرجوا ضروري انكم ديروا واقي من الشمس باش تحميو البشرة ديالكم، ضروري. وانها وحتى واقي من الشمس كيحمي البشرة حتى من السرطان الجلد، ضروري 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 انكم ما تخليوهاش هكا. عرفتي يا البنات والله الا عرفتي فاش كنديرو انا راه كيحمقني. عاد راه ما كيبان ليكمش كما كيبان لي انا دابا هنايا في المراية. عرفتي راه كيبان تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله، راه كيعطي واحد النظرة، واحد البياض خطير، كيعطي واحد اللمعة. هانتوما غير جربوها البنات، غير جربوه والله الا وصفه زوينة بزاف. المهم الكبيده ديالي هذا هو الفيديو ديال اليوم، ما تبخلوش عليا وما تنساونيش بواحد ال like، وما تنساوش انكم تبارطاجيو الفيديو مع الكبيدات اللي عزيزين، الكبيدات ديالكم، الناس اللي عزازين عليكم، انكم بغيتو انكم تهديوهم هذا الماسك هذا. ما تنساوش انكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذا الكبيدات ديالي، وتهلاو ليا في راسكم، كنبغيكم وكنحمق عليكم. واي حاجة كما كنقول ليها لكم ديما، اي حاجة بغيتوها خليوها لي في ال commentaire، كتبوا لي في ال commentaire وانا كنجاوب كلشي. اي تساؤل عندكم، اي حاجة بغيتوني ندير لكم فيديو على شي حاجة خليوها لي في ال commentaire. المهم اي تساؤل عندكم خليوها لي في ال commentaire، وان شاء الله انا غادي نجاوبكم. تهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف بزاف، مرحبا عليكم، بوسه كبيرة، تهلاو ليا في راسكم ومع السلامة. فيديو جاي ان شاء الله، bye bye.